بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد من سلسلة دروس لغة البرمجة جافا. في هذا الفيديو إن شاء الله غنكريو une classe سميتها voiture. غنديرو فيها لي زاتريبيو ديال لا voiture, quelques méthodes, les getters et les setters. حنا ديجا كرينا ان كلاس فواتور في واحد الفيديو سابق، ولكن هذا الفيديو غيكون متعمق شويه على داكشي اللي درنا في الفيديو السابق، والغرض منه اصلا هو اننا نخدموا عليه في الفيديو المقبل ان شاء الله باش نشرحوا ليغيتاج. دونك غندخلوا في لي نوسيون المبادئ ديال البروغراماسيون اورينتي اوبجي، والمبدا الاول اللي غنبداو به هو ليغيتاج، وغنشرحوا ان شاء الله في الفيديو الجاي باستعمال هاد لا كلاس فواتور اللي غنكريو في هاد الفيديو. اذا نبداو. L'objectif de cette vidéo est de créer une classe voiture qui contient. Donc la classe voiture يكونوا فيها هاد les attributs, هادو هما les variables ديال la classe. La marque, le modèle, l'année et la vitesse. Donc نجي لا classe, انا كريت une classe voiture, غنجي هنايا وغنكري 4 variables. و les variables كما قلنا الافضل انك ديرهم private. اذا private string marque virgule modèle virgule année. Private int vitesse. La vitesse تكون de type entier. Point virgule. فهنا كرينا les 4 attributs اللي طلبوا منا. نرجعوا للexercice. Un constructeur avec les paramètres suivants: la marque, le modèle et l'année. هاكا يعني un constructeur paramétré فيه 3 ديال لي paramètres. إذا غنجي NetBeans، يمكن لي نديرها بان ريكورسي، يمكن لي نكتبها. دونك نكتبها دابا انا public voiture كيكون عنده لو نون ديال لا كلاس، نحل الاقواس وندير لي بارامتر اللي بغيت. دونك string marque virgule string modèle virgule string année. نحل لاكولاد سد لاكولاد وندير لينيسياليزاسيون ديال هاد لي فاريابل ديال لا كلاس باستعمال هاد لي بارامتر. اذا كنشد هاد مارك هادي وكنخزنها في هاد مارك هادي. مارك انا بدا نحيد هاد الاو، كنشد هاد مارك هادي ونخزنها في هاد مارك هادي. اذا اش كندير 10 بوين مارك، يعني كنقول ليه هنا عيط على لا فاريابل جلوبال هادي 10، يعني لوبجي كورون، لوبجي اللي كرييت من فواتور غناخد لا فاريابل مارك ديالو. واش غندير فيها؟ غنحط فيها داكشي اللي كاين في هاد البارامتر مارك ديجا شرحناه. لا ميم شوز مع الموديل. دونك 10 بوين موديل ايكالا موديل بوين فيرغول 10 بوين اني ايكالا اني. ايوا واش قال لي عاوتاني؟ قال لك il doit attribuer 0 à la vitesse، يعني لا فيتاس غنينيسياليزيها بزيرو هنايا. فغندير فيتاس ايكالا 0، يعني اون فوا تكري ان اوبجي من لا فواتور لا فيتاس ديالها تكون 0 في الاول، لان لا فواتور غتكون واقفه. هادشي علاش كنينيسياليزيو لا فيتاس بزيرو، لان لا فواتور ما كتحركش في البدايه. مزيان نرجع. اش قالك عاوتاني؟ il doit contenir les getters pour avoir accès aux valeurs des attributs. Alors les getters الغرض منه هو اننا نحصلوا على لاكسيل لي فالور اللي كاينين في لي فاريابل ديالنا. فهاد لا فاريابل مارك الا بغيت نحصل على لا فالور اللي كاينه فيها غنستعمل لي getters. مزيان هنا غنوريكم ان راكورسي ما نكتبوهاش بيدينا. تجي هنا وكليك دغوا على سوري وانسيرت كود. شتا فكيعطيك الاختيارات اللي تقدر تانسيري، فغنختار getters. شتا مزيان كيعطيني هنايا شنو هما لي فاريابل اللي نقدر نحصل على لي جيتا ديالهم. فغندير فواتور فغيكوشي ليا كلشي. الا كوشيتي هنا فكيكوشي كاع لي فاريابل ديالك. اذا غيكري ليا دي جيتر على لي فاريابل ديالي كاملين. دونك انا كوشيتهم كاملين ندير جينيريت، فكتلاحظوا ها هو كري ليا 4 ديال لي جيترز ب4 ديال لي فاريابل اللي عندي. واش كيديروا هادو لي جيترز؟ شنو هما دي ميثود سبيسيال qui envoie la valeur اللي كاينه في لا فاريابل ديالي. يعني الا بغيتي لاكسي لديك لا فاريابل مارك وشنو كاين فيها كتستعمل هاد جيت مارك. جيت مارك كتعطيك شنو هي لا فالور اللي كاينه في لا فاريابل جلوبال مارك. واضحه؟ مزيان. المطلوب من بعد هو نكريي لي سيترز بور موديفيي لي فالور دي زاتريبي. اذا الغرض من لي سيترز هو الا بغيتي تبدل لا فالور اللي كاينه في لي فاريابل ديالي. الوغ قلنا لي جيترز غير باش تحصل على لاكسي، غير باش تعرف شنو كاين فيهم. اما لي سيترز الغرض منهم هو تبدل لا فالور ديال اللي كاينه في لي فاريابل. دونك غنديروها بلا ميم ميثود. دونك ندير هنا شويه ديال السباس باش يبان لكم. غنجي هنا كليك دغوا انسيرت كود
setter ونسيليكسيوني كلشي وندير جينيريت فهو كيجينيري لي 4 سيترز ويدير ليسباس ها هما لي 4 سيترز سيت مارك. اش كتلاحظوا كان في سيت مارك سي اون ميثود تاهي سبيسيال عندها ان بارامتر اللي هو لا مارك. اذا اش كيدير سيت مارك كتعطيه ان بارامتر هنايا اللي هو لا مارك ديال لا فواتور. لا مارك لا فواتور بغيتي تبدل ليها لا مارك ديالها فكتعطيه هنا لا مارك فكيشد ديك لا مارك ويخزنها في لا مارك اللي هي لا فاريابل جلوبال. واضح هاد لا مارك هادي راه هي البارامتر اللي غتدخل ليه نتايا وهاد لا مارك هادي راه هي لا فاريابل جلوبال ديال لا كلاس ديالك. واضح اذا لي جيترز ولا سيترز حتى اللي ما فهمش هنا اش درت بالضبط راح تحسهم هنا بسرعه لان داير فيهم ديجا اون فيديو. مزيان نكملوا. اون ميثود تو سترينغ كي افيش لي زانفو دو لا فواتور. فغنجي هنايا ولا ميم شوز غندير كليك دغوا انسيرت كود. ها هي لا ميثود تو سترينغ وكيقول لك شكون هما لي زانفورماسيون اللي بغيتو يتافيشاو في لا ميثود تو سترينغ. لا ميثود تو سترينغ كتافيشي لي زانفورماسيون ديال ان اوبجي. فكون هما لي فاريابل اللي بغيتي تستعملهم باش تافيشي لي زانفورماسيون ديال لا فواتور. ها بغيت نافيشي لا مارك والموديل ولاني لا فيتاس ما كاينلاش نافيشيها فغندير جينيريت. فكتلاحظوا هو كيكريها ليا بهاد لا ميثود شتي فواتور. دونك هذا سي اون شين دو كاركتير هادي كامله سي اون شين دو كاركتير غترجعها لي هاد لا ميثود تو سترينغ. فيما نعيط على ميثود تو سترينغ غترجع لي هاد لا شين دو كاركتير. دونك لا فواتور حل لا كولاد لا مارك ديالها ونافيشي لا مارك ديالها لو موديل ديالها ونافيشي لو موديل ديالها لاني ديالها ونافيشي لاني ديالها. اذا هذه غير طريقه سوفيستيكي باش تافيشي لي زانفورماسيون ديال لا فواتور ديالك. ما عجبتكش لا ميثود راه فايتي نهضر على ميثود تو سترينغ دير هنا لافيشاج اللي عجبك. مزيان نكملوا. اون ميثود اكسيليري كي اوغمونت لا فيتاس بار 5. واحد لا ميثود اكسيليري كتزيد في لا فيتاس ب5. اذا نجي هنايا بوبليك فويد اكسيليري واش قلنا غدير غتاجوتي في لا فيتاس 5. دونك فيتاس ايكالا فيتاس بلس 5. لا فيتاس غنخزن فيها لا فيتاس زائد 5 وهذه هي اللي كنعبروا عليها بلس ايكالا 5. فهمتي نظن على هادشي. دونك فيتاس بلس ايكالا 5 هي بحال لا فيتاس كتساوي لا فيتاس زائد 5. مزيان ولكن واش هاد لا فيتاس ما عندهاش حدود نبقى نزيد في لا فيتاس انا بدون سقف بدون بلافون؟ لا ما خصنيش نتجاوز السرعه القصوى. فغندير هنا اون كونديسيون غندير اف لا فيتاس صغر من 200 يعني كانت لا فيتاس صغر من 200 زيد ليا في لا فيتاس 5 لاني مازال ما وصلتش للسرعه القصوى. ولكن else يعني الا تجاوزتي 200 فراك فتي السرعه القصوى. فهنايا ندير ان ميساج نقول ليه راك تجاوزتي السرعه راك وصلتي للسرعه القصوى ما يمكنش لنا نزيدو ناكسليريو. دونك سيستيم بوين اوت بوين print ln vous avez atteint la vitesse maximum. Vous avez atteint la vitesse max. مزيان اذا الى لقى لا فيتاس صغر من 200 فباقي عندك الحق تكسيري فغيزيد لك عليها 5. لقى لا فيتاس تجاوزت 200 يعني 200 والفوق فكيقول لك اسيدي راك وصلتي للسرعه القصوى ما يمكنش نزيد نكسيري. مزيان نرجع للإكزارسيس. اون ميثود رالونتير كي ديمينيو لا فيتاس بار 5. بما انك تكسيري بامكانك تنقص عاوتاني tu peux ralentir. اذا غنقصو 5. اذا بحال هادي دونك غنكوبي هاد لا ميثود هادي كونترول سي كونترول في وغنغير فيها. دونك بلاص اكسيليري غندير رالونتير وهنايا غنقص من لا فيتاس 5. ايوا والكونديسيون غتغير بطبيعه الحال. امتى يقدر ينقص؟ اذا كانت لا فيتاس كبر من زيرو. اذا وصل لزيرو واش بامكانو يزيد ينقص؟ لا. اذا وصل لزيرو الطوموبيله راها واقفه فما يزيدش ينقص. اذا الا كانت لا فيتاس كبر من زيرو نقص ليا. ما كانتش لا فيتاس كبر من زيرو يعني لا فيتاس كتساوي زيرو فخصك تقولي بان لا فواتور راها واقفه. لا فواتور اي اريتي. عندك فين تزيد تنقص. مزيان. Une méthode est arrêtée qui envoie true si la vitesse est 0 et false si la vitesse est différente de 0. يعني واحد لا ميثود كتقول لي غير ليطا ديال لا فواتور واش راه حابسه ولا ما حابساش. كترجع لي ترو الا كانت لا فيتاس فيها 0 يعني لا فواتور راها حابسه وكترجع لي فالس الا كانت لا فيتاس ديفيرون دو 0 يعني لا فواتور راها ما حابساش. دونك نجي نيت بينز ندير بوبليك بوليان
et arrêter. On a dit une condition. If vitesse égale à 0, return true. Else return false. يعني كنقول ليه إلا كانت لا فيتاس كتساوي 0 رجع ليا ترو يعني لا فواتور راها حابسة. إلا كانت لا فيتاس ديفيرون دو 0 return false يعني لا فواتور راها ما حابساش. مزيان. Créer une classe chauffeur qui contient la méthode main et qui crée les voitures et teste-les. On crée une classe سميتها chauffeur هي اللي غتكون فيها la méthode main وتما غنكريي des voitures ونتيستي هاد la classe voiture اللي كرييت هنايا. إذا غنجي à gauche إذا غنجي هنايا وندير new java class ونسميها chauffeur finish. ها هي la classe chauffeur. غندير هنا لا ميثود مين دونك كونترول اسباس بيبي ستاتيك فويد مين ها هي مزيان هو كريا ليا المين دونك غنجي لداخل هنا ونكري اون فواتور دونك فواتور 1 ايكالا نيو فواتور. وكتلاحظوا دابا غير غندير كونترول اسباس غيكمل ليا لو كونستركتور ويعطيني لي 3 بارامتر. فهنا غندخل ليه مثلا لا مارك داسيا لو موديل لوغان راني زرق في لي فواتور فلا زبلتها هنا غدوزوها لاني ندخل لي مثلا 2010. اذا هو كريا ليا اون فواتور سميناها فواتور 1 وعطيناها لي 3 بارامتر ديالها. دونك ودابا لا فيتاس شحال فيها لا فيتاس ديال لا فواتور 1 فيها 0 لان قلنا اون فوا كتكريي اون فواتور اون فوا كتكريي ان اوبجي فواتور فكينيسياليزيك لا فيتاس فيها 0. الوغ دابا اول حاجه غندير غنافيشي لي زانفورماسيون ديال هاد la voiture. Enfin, des systèmes .out .print ln وندير هنا افيشي ليا فواتور 1 ونخدم لابليكاسيون. كيقول لي شكون هي لا كلاس برينسيبال اللي فيها لا ميثود مين كنقول ليه شوفور اوكي. ها هو كتلاحظوا لا فواتور لا مارك ديالها هي داسيا لو موديل ديالها هي لوغان ولاني ديالها هي 2010. دونك شنو دار هنايا راه عيط ليا على هاد لا ميثود فين هي لا ميثود تو سترينغ. شتا هذا هو لافيشاج اللي درنا. هاد لافيشاج هو هاد لافيشاج اللي كاين هنا لتحت. اذا علاش عيط لي على ميثود تو سترينغ انا ما عيطتش عليها. الوغ هادي فايتين قلناها اون فوا كتعيط على ان اوبجي وكتبغي تافيشيه كيمشي يقلب في ديك لا كلاس على لا ميثود تو سترينغ هي اللي مكلفه بالافيشاج. مزيان. الوغ لو ما كريناش حنا اون ميثود تو سترينغ فراه غيستخدم لا ميثود تو سترينغ اللي مكرياها هو ديجا. بما ان حنا كريناها ودرنا هاد لافيشاج فاستعمل لينا لافيشاج اللي درنا. مزيان. لا بغيت نافيشي دابا لا فيتاس ديال لا فواتور غندير سيستيم .out .print ln فبامكاني نعيط على لا فاريابل فيتاس ياك. دونك غنجي هنايا غندير لو نون ديال لوبجي اللي هو فواتور 1 وإلا درت بوين خص تبان ليا لا فيتاس. لا ما خصش تبان ليا فيتاس. علاش؟ لان لا فيتاس برايفت وبرايفت قلنا ما كنخدم بها الا في لا كلاس اللي انا فيها ما عنديش الحق نعيط لها من اوتر كلاس. مزيان. ايوا غتقول لي وكيفاش غنافيشيو لا فيتاس راه هنا علاش استعملنا لي جيتاز ولا سيتاز. هذا هو الفائده ديال لي جيتاز اي لي سيتاز. لاحظتوا لي جيتاز اي لي سيتاز دايرينهم بوبليك. علاش؟ باش يمكن لي نعيط لهم من اوتر كلاس. هذا كنا هضرنا على هادشي. لي فاريابل ديالك خصك تخليهم برايفت ولكن لي ميثود خصك ديرهم بوبليك. فإلا بغيتي توصل لا فيتاس ديالك غتستعمل هذا get vitesse كتافيشي ليا لا فالور اللي كاينه في لا فاريابل فيتاس بلا ما ناكسيدي ديريكتومون لا فاريابل فيتاس. شي راه كيتسمى لونكابسولاسيون. دابا نشرحو ان شاء الله البروغراماسيون اورينتي اوبجي راه كنحاول ندخلها بشويه. هادشي اللي كندير هنا دابا كيتسمى لونكابسولاسيون. مزيان. اذا غنجي دابا لك الشوفور وغنعيط على get vitesse جا ونخدم البروغرام ديالي فغيافيشي ليا 0. جا هيا 0. علاش؟ لان قلنا اون فوا كتكري ان اوبجي فواتور لا فيتاس ديالو كتانيسياليزا بزيرو. هيا هنايا. الوغ دابا بغيتو يكسيري فغندير فواتور 1 بوين اكسيليري. شا ونجي تحت منها ونكوبي هاد لا لين باش يافيشي ليا لا فيتاس. الا كسيريت اذا شنو غيطلع لا فيتاس غيتزاد فيها 5 فاش يافيشي هنا خص يكون فيها 5. لاحظتوا ها هي 0 في الاول وكسيرينا فلا فيتاس ولا فيها 5. الا بغيت نكسيري مثلا 8 د المرات هنا
فيمكن لي نعيط على هاد لا ميثود اكسيليري 8 ديال المرات متتاليه، هكذا. ولكن ماشي عملي هادشي، فبغيت نكرر انا واحد المساله هنايا. ففي نظركم شنو احسن ميثود اللي ندير؟ نستعمل اون بوكل. فغنجي هنا وندير فور int i égale à 0 point virgule i inférieur à 8 point virgule i plus plus. اذا غيبقى في هاد البوكل 8 ديال المرات، غيبدا من الزيرو وصل حتى للسبعة، اذا غيكسيري ليا 8 ديال المرات. فاذا كسيرة 8 ديال المرات شحال تولي في لا فيتاس؟ غتولي فيها 40. نخدم البروغرام، شتا ها هي لا فيتاس ولا فيها 40، لان كسيرة 8 ديال المرات، كل مره دار فيها 5 5 و5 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 8 ديال المرات هي 5 في 8 و5 في 8 هي 40. بغيت دابا نستخدم لا ميثود غالونتير، فغنجي هنايا وندير فواتور بوان غالونتير، فغينقص ليا من لا فيتاس 5. فراه كسيره وصل ل 40 ولكن نقص ولات 35، ولكن ما عافيشيتهاش. دونك كونترول سي، نجي تحت من غالونتير كونترول في، نخدم البروغرام. كتلاحظوا هو عافيشها ليا فاش كسيره وصلت ل 40، ولما قص من السرعه مره واحده ولات 35. دابا تخيل الا بغيت اوتوماتيكمون بغيت نكسيري مره واحده نوصل ل 100، يعني بغيت ندير لا فيتاس دقه واحده نرجعها 100، ما ندوزش على ميثود اكسيليري. بامكاني نستعمل لي سيتاز، لان قلنا لي سيتاز كيشد اون فالور ويخزنها في لا فاريابل. دونك غنجي هنايا وندير فواتور 1.7 فيتاس، شتا، وغنعطيه هنايا 100، ونجي تحت منها ونافيشي لا فيتاس، فكون اكيد غتولي 100. اذا كسيريت مره واحده وصلت ل 100. هذا هي الفائده ديال لي سيتاز. دابا بغيت نشوف واش لا فواتور ايطاريتي ولا لا، فغندير ليه هنا system.out.println وغنعيط على لا ميثود ايطاريتي. دونك غندير فواتور 1.ايطاريتي ونخدم البروغرام. فهو كيقول لي فولس. علاش فولس؟ لان السرعه ديال لا فواتور هاد الساعه راها 100 ما كتساويش زيرو. فغنجي هنايا غنكوبي هاد لا لين، نجيبها هنايا وندير لا فيتاس زيرو. اذا غنحط في لا فاريابل فيتاس زيرو ونخدم البروغرام. فهو هنا كيقول لي ترو. علاش؟ لان لا فيتاس ديال لا فواتور من بعد هاد لا لين هادي راه هي زيرو، راني حبست لا فواتور ديالي. ففاش قلت ليه واش ايطاريتي، واش لا فواتور ديالها ايطاريتي، قال لي لان لا ميثود ايطاريتي فين هي؟ ها هي. كيقلب واش لا فيتاس فيها زيرو كيافيشي ليا ترو، واش لا فيتاس ما فيهاش زيرو كيافيشي ليا فولس. اذا هكا نكونوا تيستينا كاع المسائل اللي كرينا في لا كلاس فواتور ديالنا. كنتمنى الشرح يكون واضح، وهنا يمكن لك تلعب كيما بغيتي، يمكن لك تزيد دوطخ ميثود هنا الا بغيتي، acheter voiture vendre voiture، وانت تخيل هنا اي حاجه تقديرها في لا فواتور يمكن لك تامبليمونطيها هنا، يمكن لك ديرها هنايا كوم اون ميثود واضحه. لا بغيتي تزيد دوطخ اتريبيو هنا، مثلا لا كولور ديال لا فواتور يمكن لك تزيدها، يمكن لك تزيد اللي يبان لك كيطبق في العالم الواقعي يمكن لك تزيدو في لا كلاس فواتور. اذا غنشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي، وغنستعملوا هاد لا كلاس فواتور غادي باش نشرحوا لي غيطاج. والسلام عليكم ورحمه الله.